وحب هاي الليلة الناس معيدين، ورجعنا وياكم والحلقة الثالثة من برنامج دكتور حب. هاي الحلقة راح تكون مخصصة لعيد الحب، ويا ربي تكونون بخير وقلوبكم مليئة بالحب والعطاء والتفاؤل. واللي ما عنده حبيبة ان شاء الله تصير عنده حبيبة، واللي عنده حبيبة اتمنى انه ما يهملها. زعلان ويا حبيبتك صالحها، حتى لو كانت هي اللي مزعلتك، شو راح يصير يعني اذا انت اللي صالحتها؟ بمناسبة عيد الحب ما طول خوش فرصة هاي. واذا معجب بشخص روح قول له انا معجب بيك، قول له انا اريدك، احسن مما بعدين يضيع منك ويشتغل الندم. ترى الحب صار من النوادر، يعني صعب تلقى الانسان اللي يحبك واللي يوفي لك واللي يخلص وياك. ما اعرف ليش يعني صارت صعبة كلش. فاتمنى اللي عنده حبيب واللي عنده انسان اللي يتمناه انه ما يهمله، ما ينشغل عنه. حبيتك أنا، ضل تذكر هالكلمات. حبيتك أنا، حبيتك أنا، مش حلوي منك بالذات اتعذب أنا، لأني أنا ما في شي لك لحظات من قلبي أنا، يا قلبي أنا. لا تنسى دموع الليلات، حبيتك أنا. ضل تذكر هالكلمات، حبيتك أنا، حبيتك أنا، مش حلوي منك بالذات اتعذب. قريت موضوع على صفحة الفيسبوك، شخص كاتب بيقول حبيبتي تبقى سهرانة على الفيسبوك وتبقى بالجروبات تحكي ويا أصدقاء. من اجي اسألها يا بنت شنو عايفة حبيبك وقاعدة سهرانة ويا ذول؟ يقول والله سهرانة ويا أصدقائي ذولا معتبرتهم مثل اخوتي وابقى وياهم للفجر وما اعرف شلون. زين انت اذا كنتي تحبين بصدق المفروض تكتفين بحبيبك، شنو فيسبوك، شنو اصدقاء، شنو اخوان، شنو هال يعني الشد والتعبانة هاي شنو. ويعني اتمنى شوية تفكرون بهذا الموضوع. كثرة الأصدقاء، كثرة الولد ترى مو حلوة، صارت كلش ما حلوة. وتجي تسأله يقول لك والله أنا وفي، والله أنا صادق ويا حبيبي، هو عايفة وظل سهران على بطلون هالسوالف، بطلون خاطر الله. عندي بعض الرسائل من الأصدقاء يحبون يهنون حبيباتهم بمناسبة عيد الحب. عندي أول رسالة من فهد البغدادي، بس هذا حديقة خطية ما عنده حبيبة. يقول أنا مواليد 98، شو وقت يصير عندي حبيبة حتى أودي لها عيدية بعيد الحب وأسهر وياها وما أعرف شنو من هسه لك جلس وين جو قاعد راحة لكم. أي. وعندي رسالة ثانية من مستر ايدي، يحب يهني حبيبته بمناسبة عيد الحب ويقول لها كافي زعل ترى أحب الصدق. وعندي رسالة من النمر الذهبي، يحب يهني حبيبته بمناسبة عيد الحب ويقولها يا ربي يا رب تكونين من نصيبي. وعندي رسالة أخرى من أمير الهموم، هم يحب يوصل تحية لحبيبته، وإن شاء الله يا رب كلكم وصلت تحاياكم. حبايب قلبي وصلنا لنهاية الحلقة، وإن شاء الله تنال إعجابكم، وكل عام والعشاق بألف خير، واللي ما عنده حبيب يا رب يصير عنده حبيب اللي يتمناه، وإن شاء الله نشوفكم في الحلقات الجاية. في أمان الله.